been flipping pages since I could remember. That told me I had to be. Yo، السلام عليكم، معكم Noob Saibot من la chaîne Beanbag في a new video. في هذا الفيديو ديسيدينا نديرو the first vlog في la chaîne اللي غادي نفيزيتو فيه مدينة أدرار. I never tell when we say I never wanna look back and wish I could have been. I'm never gonna regret the hours I've Donc مع جوايه 8 ونص تاع الليل خرجت انا من الدار، فت على ايمن AKA فراتنيش، وطلعنا la gare باش من تم نتلاقوا بصاحبنا هشام ونقلعو. A chance on faith to take a chance, take a chance on faith to take a chance. I never wanna look back. ال train قلع على 9 ونص تاع الليل ويحطنا في مدينة بشار، ومن بشار نركبوا في بوس ولا طاكسي باش نوصلوا لأدرار، وتم يتلاقانا محمد اللي سكن في أدرار وكنا رايحين عنده. Lost in the sound, sound, into the night now. Lost in the sound, sound, into the night now. Lost in the sound, sound, into the night now. Lost in the sound, sound, into the night now. Lost in the sound, sound, into the Alors وصلنا لبشار مع 5:30 تاع الصباح، كنا obligés نروحو القهوة باش ناكلو كاش حاجة، وموراها رحنا للجامع صلينا وسقدنا صوالحنا. Et puis خرجنا تمشينا باش نحوسو على l'agence. كاين جملين في زوج تحكمنا، في ثلاثة تحكمنا crampe، نقولوا نتمشيو هاك، وصلت 8:30 ويقلع الاخر ونطيحو هنا نقلعو نبكو. ايوا نحصلو في بشار. ايوا نقعدو في بشار نفوتو ايامات نرقدو برا. وركبنا في ال bus destination أدرار. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, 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 I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. وبعد كاع هاد المعاناة، 18 ساعة تاع طريق ومرقدناش كاع من اللي قلانا، و je pense راها باينة في وجوهنا. Finally وصلنا. عمي واخيرا وصلنا، اخيرا. على بالك jamais. هذه هي أدرار، كلش حمر. حسيت 60 كيلومتر تغيرها. والله لا jamais حسيت 60 كيلومتر. 80 كيلومتر تالية فاتت تتكسل. كون جيتي على رجلك خليك. والله لا كنا يا ودي هي تجيها normal، بصح كي ما يجبش معاكم هاد البنادم هذه باينة ولا شوية نحسن toujours. شرب alors وصلنا الحمد لله حلوة. عندك نوب سيبوت، نوب سيبوت. Alors وصلنا اليوم enfin البارح في الليل exactement 9 هكا وصلنا. وين رانا؟ ادرار exactly بلاصة باش يسموها، المهم على باليش كيسموها هذه البلاصة. واستقبلنا ايدير راه محمد تيقطف ولا حاجة كيما هكا، المهم انو ايمازيغي. وصلنا بخير الحمد لله، ومعنا هشام. هشام خويا. Alors عندنا normalement دركا comme programme نعاودو نضربو طلع على les dunes، نشوفو الدعوة كي دايرة، فيريفو الصحراء. دوكا عاد غادي ندخلو في l'exploration. هشام خاطر راك دير لي راني خانز انا، ماشي خانز. Alors ماشي خانز انا. Allez الصحراء بين باك ايمن صابح طنش ايماجيني محمد تاعنا او الضيف المضيف تاعنا. الله يجازيك محمد، اقسم بالله زعما sérieusement. بصح expérience حاجة ندعوها كاع، c'est que والله غير ماركيت حاجة. صحاب الصحراء وال différence بيناتهم بين صحاب الغرب وصحاب الشمال différence كبيرة. شغل من الصغر عندهم هذيك العلاقة تاع مع ولادهم كاع، ما عندهمش كراهية. والله انتبهت في la conversation الهضرة معاهم طريقه شابه، شغل ما يدخلهاش كاع كراهية وال différence بين الشعب. نرتاي كلتا مشاق إذا أكلنا نار أنت نرها. البلاصة هذه كانت مسكونة ça fait des années، يعني مده قديمة، ما عندناش le nombre exact تاع les années اللي نسكنوا في هذه البلاصة. Mais حاجة sûre قالها لنا محمد ايدير، c'est que كاع السكان تاع هذه البلاصة هنايا هودوا لتحت، هودوا للجنوب هنايا من جهة وين كنا بلاصة، يعني نبدلوا الفيلة. صحيح هذه هي المكان بالذات. تكد هقار ارتاسيله تكد تندوف هار البرج اكلنا ناغ اكلنا ناغ اكلنا ناغ. C'est un ancien جامع. هاو هنا عندنا المنبر، المنبر هاو كي مخدوم عندهم هنايا خفيف. هنايا عندنا المئذنة، قال لك هنا كان يأذن منا، مين داك يأذن، وكما راكم تشوفوا هنايا يضرب صوت، مين داك كان يأذن و des fois ما يسمعوش. هاد الحفرة هنايا طلعها، هاي هاد الحفرة هنايا كان يطلع الإمام واحد الراية، هذيك الراية تبين للناس بلي وقت الصلاة كانوا يطلعوا يصلوا. قال لك مازالوا حد الآن يصلوا التراويح هنا في هاد البلاصة. وبعد ما فيزيتينا القصر هودنا directement لواحد ال village سموه سبع، كانت كاينه وعده تما، عرضنا خونا امين للفطور. وسبحان الله الناس اضرار غير سمعوا بلي راهم كاين ضياف عندهم direct بداو يعرضوا فينا، الناس كرمه الله يبارك. وبعد ما فطرنا دانا هذا خونا امين يضرب بينا دوره، دانا ال ferme تاعهم وين قدينا نشوفوا هاد المناظر في وسط الصحراء. Underneath the rows of trees, I will see you where the ocean meets the sky. Under your toes, the fire grows. You are ready for a different kind of life. You're shining forward, the wind is calling. You must return to the wild. You're shining forward, the wind is calling. You must return to the wild. اخر شاشرة deuxième journée day two مع الشاشره هما هنا خويا هشام. صباح الخير هشام. صباح الخير عبدو. صباح الخير. Bon هاد السيد بغا يموت شوية هكا بغا يشيخ. Bon البارح كنا نكاميرو et comme par hasard طاحت لنا ال batterie، تما كاين شي صوالح راطيناهم comme par hasard طاحت ال batterie سبحان الله. Enfin اليوم بالك على ربي si c'est possible c'est prévu فيها ان شاء الله شوا اللحم في ال dunes، في les dunes de sable، la place préférée حد الان تاعي. و la deuxième chose هادي انا perso ما نقدرش نروح بالعباس بلا ما نديرها، c'est voir le coucher de soleil. C'est donc بالك c'est le meilleur coucher de soleil في le monde يقولوا soi-disant نقولوا. Bon بعدها ايمن يلق نقلعوه من راي. ايمن ما يرايش. انا رايت عليه. الله ينعل بوك. عليه. Et puis جا الوقت باش نولو home، donc بكرنا طلعنا طاكسي ولينا لبشار، ومن بشار تما عاود حكمنا train باش نولو لبلعباس. ومن هاد ال voyage عرفنا بلي اضرار مدينة سياحية فيها بزاف معالم نقدروا نفيزيتوهم غير ما قدناش الوقت، وناسها vrai ناس ملاح، ناس كرامة بزاف، ما شفناش ولا geste تفشى ملي رحنا غير نتمشوا هما يعرضوا فينا. Donc j'espère كاع les Algériens يتعلموا منهم، ماناش نقولوا عرضوا اي واحد، mais bon au moins les gestes والضحكه التبسيمه، ما كاش تخسر في الهضرة et cetera. وفي la fin j'espère تكون عجبتكم الفيديو، si c'est le cas خلونا like، subscribe، واكتيفو la cloche. و désolé pour la qualité parce que ما عندناش كاميرا، donc درنا كلش ب un téléphone. Et نتلاقاو في une nouvelle vidéo ان شاء الله. عبدو. والله ما نسمع إذا تبكي.